هذا اللي بغيت نقول لكم عليه، بان هاد الطريقة هادي حنا كنا جينا من هاد الطريقة هادي، والكماله ديال هاد الشارع، الكماله ديال هاد الشارع هذا الطريق ديال باب برد كيدي على الطريق ديال باب برد. الطوموبيلات كيبرزطوا شوية ما خلاوناش نهضر في خاطر. المهم الخوت هاد الطريقة هادي كدي على شفشاون وعلى باب برد. يا هادي الدار. المهم الخوت نمشي ندخل نوريكم الكوخ اللي كاين هنايا عند خالي في الدار تطوان. وهذا عرفتي هذا شحال ضارب من عام، راه قبل ما نتزاد انا وهذا الكوخ كاين هنايا. كنت كنجي شحال ديال تطوان عند خالي من عام لعام كنلقى هو هذا. تبارك الله شحال عندهم العام، انا ما عرفت الصراحة شحال عندهم العام وعمري سولت خالي. تبارك الله زوين بحال الكوخ ديال الحديد الذهب. المهم هو هذا الشكل ديالو من برا وهذا الشكل ديالو من الداخل. فيه واحد الشريجم هنايا، وهو هذا. بعد غنوريكم واحد البيت فين كيخشي هنايا الدجاج. دابا الدجاج خارج، ما يمكنش تلقاه دابا زعما هنايا، ما يمكنش تلقاه في البلاصة ديالو، خارج كيعيش كياكل بالليل كيدخل هنايا. المهم هادي بلاصة بلاصة ديال الدجاج. وهذا البيت الدار كنت كنجي ليها شحال من عام هنا وما عمري صورت وشديت لها شي vlog، حتى هاد المرة هادي شديت لها دابا vlog باش نخلي عندي ذكرى ونبقى عاقل على هاد البلايصه هادي. المهم الخوت هو هذا الجبل، وتحية الناس ديال الجباله كاملين. نوريكم الخوت البير من التحت، بقاش كاين من الفوق ومن التحت. من الفوق اللي جا بغى يشرب زعما يهز الماء من البير ماشي مشكل، هانيه ها هي الدار هي هادي. وكاينه هنا واحد الهبيطه الا بغيتي تهبط من هاد الطوموبيل، هاد الزليقه هادي. الله، ها هو الماء البير. ما عمرت خشيت التليفون هنايا في البير، خصني نشدو في يدي واقيلا انا. يوبي، ها هو الماء من الفوق ثاني. المهم الخوت الصراحة هاد الجبل هذا كيعجبني انا، كنجي اصلا انا على قبل هاد البير هذا باش كنهز الماء من البير. المهم الخوت هنايا في نيت في الدار ديال خالي كاين عنده هنا واحد الشريده، وكاينه واحد النباتات كيتزرعوا هنايا سميتهم تركيه. هما هذا شنو كيسميوهم التركية هنايا. الارض، الحياة السعيدة، الشمس تقابلات مع وجهي. الله. المهم الخوت بقاو معنا في هذا ال vlog ما تمشيو فين، راه قلت لكم vlog طويل. المهم تسركلنا هنا شوية في الجبل، وتحية للناس ديال الجبل تنعاود نقولها، تحية للناس الجباله، جباله ديما fort وديكور هذيك. المهم الخوت نطلعو نشدو شي لقيطه هنايا في السطح، تبان الدار من الفوق. السلام عليكم يا اهل المكان، ضروري نقولوا السلام واخا ما يكون شي واحد كيردوا عنا الملائكة. سطيح. دابا هنايا كتبان كيبان كلشي. الطريق ديال باب برد هي هادي، طريق شفشاون باب برد هي هادي الطريق. ها هي والجبال مورايا. شفنا الدار من الفوق والطبيعة والاماكن. والجبال العالية. نهبطو دابا تاني لتحت ونشوفو شي بلاصة ما صورناش نشدو فيها شي فيديو. المهم الخوت نتسركلو على الدار كاملة. أراو لي زين جبل جيبوه بالغيطة والطبل، أراو لي زين جبل، أراو لي زين جبل جيبوه بالغيطة والطبل. المهم الخوت لقيت هنايا واحد الفران، ها هو تبارك الله الفران البلدي ديال الجباله. المهم الخوت كيف ما اكتشفتوا معايا الدار هادي ديال خالي اللي كندوز فيها الطفولة، كل عام كنجي ليها. المهم اول عام صورتها هو هذا العام هذا. الدار هادي الصراحة ما ننساش الذكريات ديالها. نعاودو نسركلو في الكوخ ونخرجو. المهم الخوت بقاو معنا في هاد ال vlog ونمشيو فين. المهم الخوت دابا كنودعو هاد الدار هادي صافي، دابا غادي نمشي في حالي ان شاء الله دابا، ومن بعد لا شكرا الله يحفظك، ومن بعد نكملوا لكم ال vlog الخوت صافي ان شاء الله. الخوت بغيت نشارك معكم الدار اللي كاينه حدا البحر، هي ديال الهبيطه ديال البحر من هنايا، وقبلتنا واحد الجامع هو هذا الجامع هنا في تطوان تيقولوا له مسجد محمد السادس. المهم الخوت هي هذه الدار صراحة دار زوينة تبارك الله في المستوى. وهاد الهبيطه من هنايا فين كنمشيو نهبطو من البحر هنايا هاد الخوت هذا. المهم الخوت وصلنا للمرحلة الاخيرة في هاد الفيديو هذا، وبالنسبة لكم كنشكر جباله، تحياتي ليهم كاملين، الناس ديال تطوان، الناس ديال واد لاو، ديال طنجه كاملين تحياتي ليهم. الناس صراحة جود الكرم الله يعمرها دار. بالنسبة للخوت اللي اول خطره كيشوف هذا الفيديو هذا واللي كيدخل عندي la chaîne يدير معاه abonner وشي j'aime وشي commentaire زوين، وشكرا الخوت تحياتي لكم وديما الجديد. صافي الخوت شكرا.